جاي انتخب يا ابو ليمون. والله برافو عليك، مشروع حلو. قديش دافعين لك على السهر؟ لا ما حدا دفع لي، ولا بدي حدا يدفع لي، ولا بقبل حدا يدفع لي. اهلا بابو ملحم، معرفتك زين على الغايمة. وين عيش عددك؟ ويلكم تو ليبانون. لا يا ابو ليمون، لازم ننتخب، والا وين بتصير الديمقراطيه اللي بيتغنى فيها لبنان؟ بس لازم نعرف مين ننتخب. ايه بعد فنجان هيدا ماستر اخوك مشروع. لا يا ابو ليمون، يا جماعه لازم ننتخب يلي بيوصلنا للبنان الحضارة والمنارة، لازم ننتخب يلي بيوصلنا للبنان الثقافة والسياحة، لبنان الحريات، لبنان السلام، مش لبنان الحرب والدمار والسلاح سلاح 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 سلاح. ما بقى بدنا سلاح، بدنا سلاح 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 سلاح. سلاح بترتاح، هيدا لبنان اللي بدنا اياه. فيا جماعة ما لازم نلحق زعمائنا على الايام السودا اللي عيشونا اياها. مع انا كمان بالاول كنت حبهم وكنت امن فيهم. بالاول كنت حبهم كنت امن فيهم. انا حملت سلاح وكنت بدمي وكنت بروحي افديهم. بس اكتشفنا بعد سنين انه كلن كذابين بتعطيهن، بضلن بدن تعطيهن. كل واحد نط ولا متراس، مو انتو صبط ويصير زعيم، شو همه لو بيموتوا الناس. كل لازم نعرف هن مين، كل لازم نكشف لعبتن. بس نحنا كنا معميين، هلا صار وقت نقاصصن. حطن بكيس ونزل تدعيس، نقعهن بالخل كبن بالجلسيفة وحفن بالأوتشافيل. ما بينفع قد ما مشويين، أفضل نكبن للسكلين. كميونات أتحملن عالكارانتينة تاخدن. تركونا نعيش، خلونا نعيش. فرش وطرش وسهر وسكس، مشي عندي شاليه بلاكس. كرتوني أسوين فيل بس وزعينكن رح من